مشوار اليوم أنا بدي أسميه مشوار السبع دوخات. جينا على شاطئ بيبعد شي ساعتين عن كوتا بعد سانور، منشان نمارس الغوص وصور لكم الأسماك. فصرنا ساعة عم نفتل لحتى نوصل. آخر شي قالوا لك ما في طريق، تحط الموتور فوق بالجبل، حطيناه فوق وبتنزل، وانزل يا معلم إذا فيك تنزل. بس الشغلة الحلوة، شايفين الناس يعني في، وصلنا بالنهاية، وصلنا. المهم النتيجة. هذا هو الشرط، لأن احنا صورنا ببنيدة، بجزيرة بنيدة، بس مشوار ومكلف وسفر بالقارب، فقلت لا خلص بنروح شي مشوار على الموتور حتى لو ساعتين، بس انه بنوصل لنفس المكان بيعطينا نفس النتيجة. فجبت معي اليوم حماية للجوال من شان صور لكم الأسماك تحت. في عالم عم طوس، إن شاء الله نلاقي أسماك مثل بنيدة. يلا خليكم معنا، راح نشوف الأسماك اليوم.